بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان. علم ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
البيان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان علمه
الله الرحمن الرحيم ما شاء الله علم القرآن خلق علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان لا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى لا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. والله هذا إعجاز من الله عز وجل. إذا كان بالشكل ده وهذا العيد يعني لو فسخناه مش هطلع الصوت ده كله، لكن هذه معجزة من الله عز وجل. بارك الله
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله